السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن عادل من قناة إن ذا بوكس، والنهاردة هنتكلم ازاي تعمل الموجات الصوتية في القرآن الكريم، اللي هي انت مثلا بتكون عايز تسجل قرآن كريم وعايز زي ما بتشوف القراء الكبار بيكونوا حاطين الموجات الصوتية بتطلع كده مع الصوت بتاعهم. فخلينا نتعلم ازاي هنعمل الموجات ديت من خلال برنامج ادوبي افتر افكت. بس قبل اي حاجة بقى ما تنساش تعمل لايك عشان الفيديو ينتشر لكل الناس، وتضغط سبسكرايب في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتكتب لنا في الكومنت لو حابب نتكلم عن حاجة جديدة الفترة الجاية. وخلينا عشان ما نطولش عليكم نبدأ على طول ونشتغل على برنامج الادوبي افتر افكت. اول حاجة بنفتح البرنامج مع بعض، وبنيجي هنا بنلاقي البرنامج شكله زي ما احنا شايفين كده. ما تتخضش منه للوهلة الاولى، هتحس ان البرنامج صعب ومعقد، بس البرنامج سهل جدا، مع التعود عليه هيكون سهل بإذن الله. واول حاجة زي ما احنا شايفين هنا بنيجي بنختار نيو كومبوزيشن، وهنا بتيجي قدامك الديوريشن دوت مدة الآيات اللي انت هتشتغل عليها، او مدة الملف الصوتي مثلا كام. هنا مثلا بتحدده انت مثلا هنا. انا مثلا عامله 8 دقايق و35 ثانية الملف بتاعي كده. وهنا الحجم بتاع الجودة بتاعة الفيديو مثلا هيكون 1920 في 1080، او انت على حسب ما انت تكون عاوزها 1280 في 720. تمام، وبنضغط وبنخلي الباك جراوند كلر هنا باللون الاسود، وبنضغط اوكي. تمام، وبعد كده بنيجي طبعا هنا بنختار، بنعمل بنجيب الملف الصوتي زي ما احنا شايفين كده، وبنسحبه في الافتر افكت، وبنسحبه هنا في زي ما احنا شايفين قدامنا دلوقتي. وبعد كده بنيجي نيو ايتم، نيو، وبنختار كلمة سوليد، وبنخلي باللون الاسود زي ما احنا شايفين، وبنضغط اوكي. بعد كده بنيجي هنا عند افكت، وبنختار جينيريت، وبنختار اوديو سبيكترم، وهو الموجات الصوتية. تمام، زي ما احنا شايفين ظهرت قدامنا الموجات الصوتية بالشكل اللي احنا شايفينه دوت. وبنتأكد هنا ان بنيجي عند الاوديو لاير ديت، وبنخليها بدل ما هي بلاك سوليد بنخليها الملف الصوتي بتاعك بنضغط عليها عشان الملف الصوتي يشتغل معاك. لما تيجي تشغل الملف الصوتي تلاقي ان الموجات الصوتية دي بتترفع وبتنزل. تمام، خلينا بقى نيجي هنا عند الاوديو سبيكترم ديت، وبنحركها تحت زي ما احنا شايفين كده، او على حسب المكان اللي انت عايزها في الفيديو بتاعك تكون فيه. تمام، وبنيجي هنا دي اعدادات الاوديو سبيكترم او أو الموجات الصوتيه كلها. طبعا هنا اللون بتاعها مثلا نخليه لون ابيض زي ما احنا شايفين بالشكل دلوقتي. وبعد كده مثلا لما هنيجي نضغط اوكي ونشغل الملف الصوتي، السلام عليكم هتلاقي ورحمة الله زي ما انت شايف وبركاته. كده معكم هند الموجات العمري، الصوتيه مدرب بتطلع دولي وبتنزل زي معتمد. ما احنا شايفين. دلوقتي احنا مثلا عايزين نخلي الموجات الصوتيه دي تطلع بالشكل اللي هي تكون فوق بس، يعني الشريط اللي فوق ده يطلع فوق ما ينزلش تحت. بنيجي هنا عند سلايد، عند سايد اوبشن، وبنخليها سايد ايه. لما تيجي تشغل هتلاقي ان وحابة الموجات اليوم الصوتية بقت نتكلم عن بتطلع لفوق موضوع بس. جميل لو انت عايز تخليها لتحت بتيجي عند سايد بي جميل وبتخليها لتحت زي ما جدا، احنا شايفين بيلعب كده. دور لو عايز تخليها الاتنين مع بعض بنضغط على سايد A و B دور زي ما حيوي احنا في شايفين نوعية كده. طيب دلوقتي انا هنا عايز اتحكم بقى في هنا مثلا الستارت فريكوانسي مثلا بتزودها او بتقللها كده، وجودة حياتنا. او بتزودها على حسب ما انت عاوز. دي موضوع حسب ذوقك انت مثلا، بس لو زودتها قوي هتلاقي ان الموجات ما بتطلعش، فبنخليها مثلا عند 10 مثلا هنا موضوعنا كده. اليوم حيكون والمج دي ارتفاع الموجة، بتخليها مثلا دي اعلى حاجة مثلا لو انت عايز تخليها عالية قوي عن زي ما احنا شايفين الشخصية كده، او توطيها لو انت حابب توطيها. تمام، هنا السيكنس اللي هو سمك الموجة زي ما احنا شايفين كده المالية. بتبقى غليظة ويمكن شوية. لو انت هنا عايز تخليها سوفت شوية براحتك برضو بتقللها او بتعليها. يتبادر تمام، سؤال. دي طبعا كل حاجة هنا في الاعدادات بتاعة الاوديو سبيكترم. تمام، انت كده خلصت وعايز بقى ترندر الفيديو دوت عشان تنقله مثلا على ادوبي بريمير وتعمل المونتاج للآيات القرآنية. بنيجي هنا طبعا زي ما احنا شايفين عند فايل، وبنختار اكسبورت، وبنختار add to render زي ما احنا شايفين. وبنيجي هنا عند الاوتبوت وبنضغط عليها مع بعض، وبنخلي هنا بدل الفورمات اي في اي بنخليها كويك تايم زي ما احنا شايفين.
وبنيجي عند فورمات اوبشن وبنضغط اوكي، وبعد كده بنضغط هنا اوكي زي ما احنا شايفين. بيظهر لك هنا طبعا الريندر، بتضغط على كلمة ريندر وبتنساش تضغط على كابس لوك عشان يرندر معاك بسرعة اكبر. تمام، هو كده طبعا هيخلص رندرة، هو يتحفظ عندك في الجهاز برا بس. ودي كانت كل حاجة النهاردة معانا في الفيديو. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.